وانا قاعد امشي هسه بالدراجه اتذكرت فد شغله براسي، خل ارجع للبيت واسولف لكم اياها. شنو نعال مالكم شغله بي اشتريتها ب1500. وصلت للبيت، شغل الاناره حتى تشوفوني عدل. طبعا اليوم زين، البارحة زينت. انا ما زين بس بالمناسبات، ما ادري البارحة شنو المناسبه، شنو والله. صديقي عرس، نسيت. على العموم نرجع لسالفتنا. من كنت اداوم بالمدرسة هاي، يعني قبل لا تبدا العطلة هاي من نص السنه، يعني انا ترى مدرس يعني مو طالب. من كنت اداوم بالمدرسة جماعتي يوميا طالعين، يابا باكر عندنا مدام، ما يخالف خلينا نطلع، خاف خلينا نطلع، ما ادري شنو. يوميا نطلع وارجع للبيت حتى بوقت متاخر، مرات بال1، بال1:30، بال2. هسه بدأت العطله، ليش ما حد يخابرني؟ شنو يعني بس شنو السبب؟ يعني وين يعني ليش يعني بدأت العطلة 15 يوم وجت يومين عليها جمعه.